السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع طارت لذتها في بساطتها. كيف كتعرفوا هاد الايام الصيف راه متواجد في السوق بزاف وبكثره الباكور اي لي فيك. وقلت علاش لا ما نوجدوش طارت زوينه خفيفه معلكه والباكور كيجي فيها معسل وزوين. نبقاو معايا لاخر الفيديو ان شاء الله باش تشوفوا جميع المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه غنبدا بها هي العجين. انا هنا غنستعمل العجين صابلي كيجي زوين في هاد لاطارت. عندي هنا غنحتاجو 100 غرام ديال الزبده، من الاحسن تكون حيوانيه باش تعطيكم لذه لهاد لاطارت، ورابعه اي 250 غرام ديال الدقيق ابيض تاو نوعيه جيده، وغنحتاجو 50 غرام ديال السنيده. هنا سنيده حسب الذوق، تقدروا تزيدوا شويه اولا تقلوا، وبيضه وحده، وقريصه ديال الملحه، وساشي وحده فاني من فئه 7 غرام ونص. هاد لاباط صابلي العجين ديالها بحال لاباط بريزي، يعني سهله، ما كتشدلك ما والو، كتجمعوها غير بالاصابع ديالكم. هنايا انا خلطت الدقيق وسنيده وفاني وقريصه الملحه وخلطتهم مزيان، عاد ضفت لهم الزبده، والزبده من الاحسن تكون بحراره المطبخ باش تساعدكم صافي. وكنحاول كيفاش كيقولوا كنبسبس اولا كنحاول نرمل هذا الدقيق مزيان بهذه الزبده حتى كيترمل مزيان، عاد كنجمعها بهذيك البيضه. وإلا ما تجمعتش ليكم يعني على حسب الدقيق، كاين الدقيق اللي كيشرب شويه الماء والسوائل، وكاين الدقيق اللي ما كيشربش. انا هنا الدقيق ديالي بقى خصني شويه د الماء، زدت معلقه كبيره د الماء بارد عادي من روبيني صافي، وجمعتها ما دلكتها ما والو. وانا هنايا ما غاديش نديرها في الثلاجه، غنطلقها بمره في المول وعاد نديرو في الثلاجه. كيف كتشوفوا معايا هنايا انا طلقت العجين ديالي ما بين جوج بلاستيك غذائي باش ما نبقاش شاك فوا نزيد ليه الدقيق، باش يبقى القوام ديالو هو هذاك والعجين يبقى ليا مزيان. غناخذ المول ديالي غنفرش له بابيي سولفيريزي. انا هنا المول ديالي القطر ديالو 30 سنتيم، يعني كبير شويه على المول العادي. صافي غنحاول نقاد العجين ديالي في المول ونقاد حتى الجنيبات كلهم يكونوا طالعين صافي، وغنديرو في الثلاجه نخليه يبرد على بال ما نوجد الكريمه اللوز ديالي. ندوزو دابا نشوفوا المقادير اللي غنوجدوا بهم ان شاء الله كريمه اللوز اللي كتبقى انجح كريمه وجدتها انا. غنحتاجوا فيها 100 غرام سنيده، وتقدروا تنقصوا سنيده الا بغيتوا على حسب الحلاوه كيفاش كتعجبكم. وغنحتاج 150 غرام د اللوز. انا هنا اللوز كنمسحو مزيان كنخليه بقشره ديالو وكنطحنو مزيان وكنغربلو. كيعجبني هكا اللوز كيجي لذيذ وكيعطي النسمه مزيان، كيحسن من اللوز اللي كناخذو واجد. وغنحتاجو 120 غرام ديال الزبده من اصل الحيواني، وبيضه وحده، وساشي فاني من فئه 7 غرام ونص، وشويه ديال سنيده كاسونات سنيده اللي كتكون اللون ديالها بني. غناخذ الزبده من الاحسن تكون بحراره المطبخ باش تساعدكم، وغنضيف لها فاني وسنيده ونخلطهم بالخلاط الكهربائي مزيان حتى ينسجموا ليا العناصر كلهم مع الزبده وسنيده. ومن بعد غنضيف ليهم بيضه. شوفوا معايا سبحان الله، بيضه عطاتني 2 بيضات يعني بيضه توأم. وغنبقى نخلط مزيان بالخلاط الكهربائي حتى ينسجموا ليا مزيان. وفي التالي غنحيد الخلاط الكهربائي ونبدا نضيف اللوز ونخلط غير بالسباتول، وانا كنضيف وانا كنخلط حتى ينسجم ليا كلشي صافي، ولي عندي خليط واحد ونخليه على جنب. ندوزو دابا نشوفوا المكون الرئيسي اللي غنحتاجوه لهاد لاطارت اللي هو الباكور الكحل. انا خديت كميه اللي غتكفاني ان شاء الله، وغنحتاج كذلك الحامضه حتى من بعد ونقول لكم فاش غنحتاجها. بالنسبه للباكور من الاحسن خذوه يكون قابض راسو ماشي معسل من الاول، باش منين يطيب ويوجد يلا يتعسل ويجيكم هو هذاك. كنغسلو مزيان وكنحيد له ديك الرويس الفوقاني اللي بحال الشابو، وكل وحده كنقسمها على 4 وكنبقى حتى كنكمل الكميه كلها اللي عندي د الباكور.
من بعد كنخرج العجين ديالي من الثلاجه وكنحاول نتقبو كله بالفورشيت. هاد العمليه راه جد مهمه باش ما تجيكمش جهه طالعه هاد العجين من يطيب وجهه كتبقى نازله، باش في التالي في لا فينيسيون يجيكم زوين ومقاد. ومن بعد كنضيف له كريمه اللوز وبالتساوي حاولوا تقادوها وتبسطوها على الوجه مقاده باش من يطيب يجيكم سمك واحد. ومن بعد كنستف دوك الطريفات ديال الباكور على الوجه ديال لاطاخت كلها، وكنرشها بسنيده اللون ديالها بني لا كاسوناد، ولا ما عندكمش تقدروا ديروا سنيده عاديه كترشوها على الوجه مزيان. ودابا غندخل لاطاخت ديالي للفران باش ان شاء الله طيب وتوجد. انا ديجا سخنت الفران ديالي على 180 درجه، غنديرها في الجهه السفليه وغنشعل الفوق والتحت ونخليها حتى تحمر. باش غتعرفوها غيبان لكم الجنيبات ديالها تحمروا والباكور غيبان لكم تعسل ووجد. وفي هاد الوقيته غتعرفوها صافي راها طابت، راه ما كديش الوقت بزاف، يعني ما بين 16 حتى 20 دقيقه كتكون واجده. وبالنسبه للحامضه اللي شفتوا معايا قبيلات غنوجد بها السيرو اللي غندهن به هاد لاطاخت بعد ما نخرجها من الفران، راه كيعطيها لمعه ولذة وتعليكه خاصه. هاد الحامضه عطاتني 2 معالق كبار ديال العصير. غندير قد العصير الحامض قد سنيده، يعني حتى 2 معالق و2 معالق كبار ديال الماء في كاسرونه. غنصفي هاد العصير الحامض وغنضيف له سنيده والماء وغنخليه حتى يغلي واحد 2 غليات 3. انايا بغيت سنيده ما تبقاش تبان يعني تذوب، وفي نفس الوقت يتكون عندي سيرو شويه خاتم ما يبقاش جاري صافي. ومنين يوجد ويبرد غنحاول ندهن هاد لاطاخت من الوجه كلها مزيان. كي كتشوفوا معايا راه كيعطيها لمعه زوينه وكيزيد يلذذها. وصلنا لنهايه الفيديو، شوفوا معايا الشكل النهائي د لاطاخت اليوم كيفاش جات كتشهي. ديك الباكور كيبان معسل وزوين، وعاد المذاق ديال الكريمه د اللوز ولا بات صابلي كيتواتاو بزاف وكيجيو لذاذ لواحد الدرجه ما كتصورش. سورتو الا استعملتو بحالي الزبده تكون من اصل حيواني. انا نقطع لكم ان شاء الله طريف وتشوفوا، راه ما صبرتش عليها غناكلها مازال دافيه. نورمالمون خليوها حتى تبرد باش الكريمه د اللوز كتقبط راسها وكتولي كتجي زوينه هي هذيك. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتنجح معاكم. وإلا عجبكم الفيديو اليوم ما تبخلوش عليا بلايك ودعموني كيف ما ديما باشتراك وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي. خليتكم على خير، الى فيديو قادم ان شاء الله.